نزل جانتك، نزلها. ما تحترم انت؟ تفضل. انزل، يلا هويتك وانزل. انت انزل، جاي اقول لك. تعرف من اني؟ من انت؟ ابن نائب، طيرها. طيرها من هذا. طيرها. طيرها، نيمها، قعدها، تنزل لو مو بالنائب. القانون قانون. اخلي القانون على الجميع. اخلي انزل الوالد. حبيبي. اخلي الوالد. الوالد؟ ايه. لا والد ولا طيرها ولا ما ادري شنو. نبطيك. انزل انزل وانا اعلمك، انزل يلا. بعد مرور شهر من الحادثة، شوفوا شنو اللي صار بالضابط. خويا دور لي عاقول حشيشاكي، كتن الجوع، صار لي شهر ما ماكل. هو التمنية. خويا هو انا وين؟ انت بالمريخ، جابك هنا. خويا انا ما ادري، فتشت لي واحد وحطوني بصاروخ وضربوني. يا اخي ذاك ماكو شي بعد. ليش خلاك بالصاروخ طيروك؟ خويا فتشت بالنام طيرها، شو هذا؟ قلت له لا طيرها لا طيرها لا، هذا اليوم زلك حطوني خويا صدق حطون تالي، حطوه ابن البرلمان، يشدوك بصاروخ، ضربوني لهنا، صار لي شهر ما ماكل. العراق اذا تفتش لك واحد ابو طيرها ما ادري من ذولا ماكو، اما اللي يفتش ربع الله ذولا ينتهي. خويا اسر داكل ارداكل عقول، يلا خويا رايح.